رغم بعد الديار رغم المشاغل ليس بيني وبين حائل حائل من جنوب الجمال سفحا وسهلا وجبالا مخضرة وسواحل قد أتينا والحب يحدو خطانا في اشتياق إلى شمال الشمائل وقطعنا فيافيا وقفارا ووهادا وأنجدا وقبائل ثم حطت من الرحال لنشدو أجمل الشعر في العيون الكواحل في ديار تلفعت بخضرار وعليها من الزهور جدائل وننادي أجا وسلمى حنينا لسفوح خطى عليها الأوائل وربوع عريقة ورجال كيف زالوا ومجدهم غير زائل أرض طيء وحاتم في رباها يوقد النار والضيوف قوافل يا عروس الشمال جئنا نلبي دعوة الحب والندى والتواصل فوجدناك عالما من ضياء وعروسا تختال بين الخمائل ووجدنا أحبة ورفاقا جمعتنا بهم دروب الفضائل عشقوا الحرف نابضا فأقاموا لشدات القريض أسمى المحافل فدعونا محبة واشتياقا لشذا الفل وانسياب الجداول يا رفاق الحروف قد جمعتنا في طريق الإبداع أحلى المناهل ووحدتنا عقيدة وبلاد رغم أنف الحسود رغم العواذل جاء عبد العزيز وهي شتات وبعزم الرجال ألغى الفواصل رفع الراية العظيمة نورا وبناها على ظهور الأصائل وبنور اليقين والعلم أضحت دولة العز والتقى والفضائل ثم صارت بعهد فهد طبعا هذه القصيدة أيام الملك فهد رحمه الله ثم صارت بعهد فهد ضياء وقد تلاشى بنورها كل جاهل وكساها من الحضارة ثوبا ليس يبلى وما له من مماثل فإذا ما عدا علينا دخيل يفتديها في كل شبر مقاتل هذه أرضنا ونحن سنفدي أرض خير الورى بكل الوسائل يا رفاق الحروف عذرا فهذه كلمات من الفؤاد قلائل صغت منها مشاعرا ليس تخفى والمعاني على القلوب دلائل أترانا سنلتقيكم قريبا في جنوب الجمال بين الخمائل حيث أبهى على الذرى تتمنى وعليها من الضباب غلائل والأغاني بأرض جازان شدو وشد الفل في المساء رسائل هذه دعوة وكل محب سوف يبقى رغم النوى متفائل فإذا ما هف الشمال حنينا لجنوب الشذا وشدو البلابل واستجابت لنا الأماني فأنتم تنزلون القلوب قبل المنازل.